عشت إيماني وحبي أمميا ومسيري فوق. مرحبا. منذ مدة وأنا أريد أن أتحدث عن أهلي اليمانية، فأنا غسانية من الأزد، يمانية الأصل، شامية المولد، أمريكية المقام. فيا العجائب الدهر. بصراحة كنت أريد الحديث عن شاعر اليمن الأكبر عبد الله البردوني، وأنا أقرأ له قصيدته الموجعة الغزو من الداخل التي يقول فيها: فظيع جهل ما يجري وأفظع منه أن تدري، فهل تدرين يا صنعاء من المستعمر السري؟ جنوبيون في صنعاء، شماليون في عدن، يمانيون في المنفى ومنفيون في اليمن. ولكنني أثناء بحثي لإعداد النص قبل التصوير وقعت على النشيد الوطني اليمني فأسرتني كلماته. لذلك سأحدثكم اليوم عن أجمل الأناشيد الوطنية العربية على الإطلاق. إنه النشيد الوطني اليمني الذي كتب كلماته الشاعر الكبير عبد الله عبد الوهاب نعمان، ولحنه موسيقار اليمن الأكبر الأستاذ أيوب طارش. فللنشيد قصة تشبه اليمن الحبيب في وحدته وغربته وتلونه الأيديولوجي وتنوعه الثقافي وأصالته الراسخة، فاليمن أصلنا جميعا. تقول الحكاية أن عبد الله عبد الوهاب نعمان غادر صنعاء سريعا ملتجئا إلى عدن غداة صدور أمر ملكي باعتقاله، وهو المناضل ابن المناضل ضد الملكية، وابن الشهيد والشاعر الفتي والصوفي في آن، وهو القائل: وهو إيماني يؤاخي في دمي فرحة النصر وحزن المأتم، فوجودي ليس يخشى عدمي. في عدن المدينة الجميلة على الساحل الجنوبي التقى عبد الله نعمان بهارب آخر، هو الشاعر والملحن أيوب طارش ابن مدينة تعز، وهي المدينة الهجينة بين الشمال القبلي الصارخ في عروبته والجنوب الشيوعي الواعد في تجربته. وكان أيوب نال نصيبه من عزف الملكية، ففر هو الآخر إلى عدن، موئل الشعراء الهاربين والحالمين آنذاك. بعد ثورة أيلول سبتمبر عام 1962 التي أنهت عهد الملكية، عاد عبد الله نعمان إلى صنعاء، فراعه انقسام اليمنيين حول هوية البلاد التائهة بين ملكية الأمس القبلية والجمهورية القومية الناشئة والشيوعية الأممية الجنوبية، فكتب قصيدته وطلب إلى الدنيا ترديدها. قال الشاعر الكبير عبد الله نعمان: رددي أيتها الدنيا نشيدي، ردديه وأعيدي وأعيدي، واذكري في فرحتي كل شهيدي، وامنحيه حللا من ضوء عيدي. رددي أيتها الدنيا نشيدي، يا بلادي نحن أبناء وأحفاد رجالك، سوف نحمي كل ما بين يدينا من جلالك، وسيبقى خالد الضوء على كل المسالك، كل صخر في جبالك، كل ذرات رمالك، كل أنداء ظلالك في جنوبك وجدت أو في شمالك. عشت إيماني وحبي أممية، ومسيري فوق دربي عربية، وسيبقى نبض قلبي يمنية، لن ترى الدنيا على أرضي وصية. وحدتي وحدتي يا نشيدا رائعا يملأ نفسي، أنت عهد عالق في كل ذمة. أمتي أمتي امنحيني البأس يا مصدر بأسي، واذخريني لك يا أكرم أمة. رايتي رايتي يا نسيجا حكته من كل شمسي، أخلدي خافقة في كل قمة. عشت إيماني وحبي أممية، ومسيري فوق دربي عربية، وسيبقى نبض قلبي يمنية، لن ترى الدنيا على أرضي وصية. عاد عبد الله نعمان إلى صنعاء ودفع قصيدته التي صاغها من مواجعه
دفعها إلى صديق آماله وخيباته أيوب طارش فلحنها ليرددها اليمنيون في دولة الجنوب أولا كنشيدا وطنيا لهم، ثم كان أن اعتمدها كل اليمنيين كنشيد وطني بعد الوحدة في العام 1990 حتى الآن. فالسلام على اليمن وعلى شعراء اليمن وعلى أهلنا في اليمن، ورحمة الله وبركاته. دمتم بحب وخير ورضا. ألقاكم قريبا جدا. إلى اللقاء.